Mini vlog اختي، وقلت هاد المرة نبقى نصور لكم هاد النوع ديال les vidéos. هاد النهار الاول مشينا نفطروا يا اختي في بول، خديت هاد الشيء. راكم عارفين كل مرة كنبغي نجرب حاجة جديده. هاد الخبز هذا عندهم زوين بالفخوماج، غير خذوا يا البنات على حسابي. والمارشات حتى هي ضروري في هاد ال view الواعره. صافي ودزت اختي الكارفور، خديت شي تخربيقات اختي كنبغيهم يبقاو عندي في المجر. وهذا نهار اخر خرجنا اختي، ضربنا شوية البرد حيت الطاقة السلبية وحنا غملنا في الدار. شوفوا لي اختي البحر زوين، الناس كتعوم غير في الكشكوشه. ايوا اختي حتى انا هنا قلت نكتب سميتي في البحر ونعيشوا الرومانسية غير مع راسنا، ما كاين اللي كتب الله وما كتب اختي راسي. شوفوا لي كيفاش جات كتحمق يا اختي. ايوا صافي دزت هنا الالفا 55، لقيت عندهم هاد العلاقة دي زوينة دايرين فيها برومو. وشوفوا لي هاد المقلات وكل دوار، شوفوا لي شحال كبيرة شي بايله هي هذيك. صافي دزنا الماكدو، لقينا دايرين هاد l'offre هذا، كتاخدي كيعطوك كاس ديال مونديال وواحد la sauce جديده. انا جاني اختي لا مينيام. صافي ضربتني الكان على السوشي، قلت علاش اختي ما ناخذوش. خديت عصير المونغو والليمون، وهاد ال plat زوين كتقدري تذوقي فيه كلشي، الخضر والطايب و les nems وكلشي. ايوا هانتي يا اختي. ايوا صافي مشيت كارفور عاوتاني، الصراحة ما مشيتش ناخذ شي حاجة غير هذاك كان غير بالقهوة ضروري. وشوفوا لي اختي الهلال صورته ليكم. صافي جيت للدار، هاي العلاقة وعجبتني هاد القريعه عندهم زوينه، وكان خاصني هاد الماسكار ديال الحجبان زوينه، هاد اللون هذا كنلقاه غير تما. ونهار اخر فطرنا في بول اختي، وخديت عاوتاني هادشي. ما كل مرة قلت لكم كنبغي نجرب حاجة تندوق عندهم كلشي. وال ice coffee اختي ضروري باش يلا يتحل لي هاد العقل هذا ضروري. وهذا نهار اخر، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ايوا صافي اختي الماتشا، ومشينا عاوتاني خديت هاد ال tarte ديال la pomme، وخديت عاوتاني هاد ال cake roll. بسلامه.